هذا تعرف باش تعرف ما اسم وفاق سطيف يبقى كبير، حتى ويتقزم نوعا ما في امور تسييريه واشياء ونتائج رياضية، يبقى وفاق سطيف. نهار يجيب واحد 27 لقب يجي يهضر معنا، نهار يجيب فريق من الجزائر يدي رابطه ابطال افريقيا بالنسخة الجديدة يجي يهضر معنا، نهار فريق يلعب كاس العالم يجي يهضر معنا. donc اسمنا مازال كبير حتى وبدون اموال نمشيو للامام. امكانية عوده اللاعب بوصوف يعني راح مستبعده، مستبعده وفاق سطيف. ولاعبين اللي دفعوا في CRL يعني كاين 17 و20 لاعب. عندهم CRL normal، CRL c'est une banque، c'est le paiement à terme، c'est une banque راح تشكي شكي normal، عندك الحق انت حقك، بس كاين ضمير joueur. انا يقول لك حقي، تحسب له لاعب خمس ماتشات، تبليسه سبعة، خرج carte rouge داك quatre matchs، ما يمضيش القانون هذا. النقطة هذه هضرنا عليها، لازم القانون الداخلي يكون اجباري مع عقد اللاعب هذا الموسم.